ازاي تعرف ان الشخص ده بيتعذب في غيابك وان الشخص ده مش قادر يخرجك من تفكيره وليل نهار بيفكر فيك؟ وهقول لك على علامة كمان في نهاية الحلقة هتساعدك بشكل كبير جدا انك ترتاح نفسيا. لو اول مرة تشوفني فما تنساش تدعمنا بلايك واشتراك وتفعل زر التنبيهات. بعد ما الشخص ده بيخرج من حياتك بيحصل عندك حالة من الفراغ العاطفي. ركز معايا لو سمحت في كل اللي انا هقولك عليه. حالة الفراغ العاطفي دي بتبدأ تخليك طول الوقت تسأل نفسك: هو الشخص ده سعيد من غيري؟ هو الشخص ده مرتاح من غيري؟ هو الشخص ده نفسيا قادر يعيش وقادر ياكل ويشرب وينام ويتفسح ويعمل كل حاجة هو عايزها من غيري؟ في الحلقة دي هخليك تتأكد بشكل كبير جدا ان الشخص ده مش قادر ينساك وان بيتعذب في غيابك بشكل كبير. اهم شيء عندي زي ما قلت لك تركز في كل نقطة وتركز في كل علامة انا بقول لك عليها. في البداية لو انت كنت معود الشخص ده انك لازم انت اللي تبادر في العلاقة، انت اللي كنت بتصالح وانت اللي كنت بتجري وراه وانت اللي كنت بتبادر طول الوقت وانت اللي كنت بتحب الشخص ده اكتر ما هو بيحبك، في عز ما الشخص ده كان بيتجاهل، في عز ما الشخص ده ما كانش موجود في العلاقة اصلا ولا كان باين في حياتك، وفي نفس الوقت انت كنت بتسامح وكنت بتعدي وكنت بتبادر وساعات كنت بتروح تطيب خاطر الشخص ده علشان خاطر يسامحك، انك عمال تعاتب وعمال تسأله انت كنت فين وما بتهتمش والكلام اللي انت عارفه ده. لو جينا نحسبها مع بعض هنقول بكل بساطة ان الشخص ده نفسيا هو اللي متعود انك لازم ترجع وتحاول تبادر، هو اللي متعود انك لازم انت اللي تسأل عليه وانت اللي تدور عليه. زي مثلا لو تفتكر معايا في مرة من المرات الشخص ده اختفى من حياتك لسبب ما، وانت عملت ايه؟ بكل بساطة دورت عليه، حاولت تسأل عنه هنا وهنا وهنا، او استنيت الشخص ده ولكن كل يوم كان بيعدي عليك عمال تفكر في الشخص ده اكتر من مرة. طب ايه اللي حصل؟ ايه اللي جرى؟ اللي حصل انك جيت مرة واحدة كده وبدأت تقول لنفسك انا مستحيل ابادر تاني ومستحيل ارجع اسأل عنه، خلاص هو اختفى المرة دي براحته خالص، يعمل اللي هو عايزه، كل اللي نفسه فيه يعمله، ولكن انا مش هبادر تاني لانك تعبت من كل شوية انت اللي بتبادر وانت اللي بتلاحق وانت اللي بتطبطب على الشخص ده بدون اي تقدير وبدون اي مقابل. فنفسيا ايه اللي بيحصل؟ بيحصل اللي انت عايش فيه دلوقتي، انك بتفضل تراقب الشخص ده وتفضل تسأل نفسك هو عايش كويس؟ هو قادر يعيش من غيري؟ حياته ماشية ازاي؟ فده يخلينا ناخد بالنا من نقطة صغيرة جدا يمكن انت مركزتش فيها. الشخص ده لما كان موجود في حياتك كان مهتم بشكله وكان مهتم بمظهره بكل شيء، كان مهتم بشغله، كان مهتم بكل حاجة، ولكن اللي يخليك تبدأ تاخد بالك دلوقتي انك تبدأ تشوف شكله. هتلاقي الشخص اللي متعذب في غيابك دايما مأهمل نفسه ودايما كده تلاقيه ما بقاش مهتم بنفسه ولا بقى مهتم بشكله ولا بقى فارق معاه أصلا. وكل ده حصل لأنك بدأت تعرف قيمتك كويس جدا وبدأت بكل بساطة إنك تركز مع نفسك. رقم 2 إنك بطلت تسأل على الشخص ده. رقم 3 إنك بطلت تقول للشخص ده إنك ضامني. لا خلاص أنت ما بقيتش ضامني ولا حاجة، أنا عايش حياتي ومش سائل فيك ولا بدور عليك ولا هبادر ولا هجري وراك عشان أرجعك تاني لأن هو دلوقتي مستني ده. يعني أنت عايز تقول لي دلوقتي إن الشخص ده لو مأهمل نفسه ومأهمل لبسه عكس ما كان عايش معايا يبقى هو كده متعذب في غيابي؟ أي نعم. طيب لو قلت لك مثلا يعني ان الشخص ده بيلبس ومهتم بنفسه يبقى هو كده مش بتعذب في غيابي؟ لا، هقول لك على حاجة مهمة جدا. لو لقيته بيلبس اوفر قوي، او لقيت الشخص ده بيسافر كتير جدا، او لقيت الشخص ده بيحاول ينزل ستوري كتير ان بيلبس كل يوم لبس معين ومهتم بنفسه قوي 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 عكس ما كان عايش معاك كان طبيعي جدا وكان على الهادي كده عادي زي اي حد، ولكن فجأة لقيت الشخص ده اوفر قوي في لبسه، هنا لازم تتأكد ان الشخص ده متعذب في غيابك وانه مش قادر يعيش من غيرك، ولكن هو بيعملها كده كلفت انتباه علشان يخليك او يحركك او بيديك دافع يقولك ارجع اسأل عليا زي ما كنت بتسأل عليا، ارجع اهتم بيا زي ما كنت مهتم بيا، ارجع دور عليا وبادر واعمل اللي كنت بتعمله. طب لو عدى على فراقكم 60 يوم او اكتر مثلا وخلاص انتوا ما بقيتوش تتكلموا مع بعض وفجأة لقيت الشخص ده بعد 60 يوم بدأ يهتم بنفسه وبدأ يبقى كويس،
هو في الأول كان باين عليه الحزن، في الأول كان باين عليه إنه مش قادر يعيش من غيره وحاسس كده بنوع من الحزن، وده كان باين عليه وانت كنت بتشوفه في الاستوريهات بتاعته. طيب هقول لك على حاجة مهمة جدا، لما تلاقيه بيعمل كده بالوصف اللي أنا قلت لك عليه ده بالظبط، تأكد إن الشخص ده بدأ يخرج من حالة الفراق دي وبدأ يعيش مرحلة الاستشفاء، إن خلاص بدأ يهتم بنفسه وبدأ يحب نفسه وبدأ إن يعيش حياته بشكل طبيعي جدا. أهم شيء عندي أنا بقولها لك تاني، بعد ما الشخص ده خرج من حياتك أو بعد مرحلة الفراق، لقيت الشخص ده بكل بساطة قعد 60 يوم في حزن، 60 يوم، 70 يوم، شهر، شهرين، 3 شهور، 4 شهور، 5 شهور، أيا كانت المدة، حتى لو سنة، عايش حزين وحاسس ان من مشيته، من لبسه، من طريقة كلامه، من الاستوريهات بتاعته، من ابتسامته، من اللمعة اللي بتكون في عينيه، ايا كان انت شايف ان الشخص ده حزين وان غيابك مأثر في الشخص ده بشكل كبير جدا. طيب فجأة بعد الفترة الطويلة دي جدا، ايه ده اتغير، بدأت تلاحظ ان الشخص ده اتغير 180 درجة، وبدأت تلاحظ ان الشخص ده اسلوبه اتغير تماما تماما تماما، بدأ يحب نفسه وبدأ يهتم بنفسه وبدأ يسافر وبدأ يعمل كل حاجة نفسه فيها كأنه شخصية مختلفة، ورجع احسن من الاول بكتير كمان. هنا زي ما انا قلت لك ده كده بيتجاوز مرحلة الفراق وبدأ ان يعيش حياته لنفسه وبدأ يعيش مرحلة الاستشفاء بشكل كبير جدا. طيب لو حد ذكي كده وبدأ يقول لو قلنا العكس، ان نفسيا كده الشخص ده من اول ما خرج من العلاقة وهو سعيد ومبسوط وبيلبس احسن لبس وبيعمل كل حاجة نفسه فيها وبيسافر وبيعمل كل شيء ممتاز، ركز معايا وركز معايا حلو قوي، احنا قلنا العكس ان خرج من العلاقة سعيد ومبسوط. طيب بعد 60 يوم، بعد برضه سنة، بعد سنتين يا سيدي، ايا كان الفترة دي كلها هو سعيد فيها، ولكن فجأة كده لقيت الشخص ده بدأ يبقى حزين وبدأ يأهمل في لبسه ويأهمل في شكله وبدأ يأهمل في كل شيء عكس اهتماماته اللي كان مهتم بيها. هنا يا سيدي الفاضل الشخص ده بدأ يلاحظ ان ما بقاش قادر على فراقك، ما بقاش قادر يستحمل غيابك، وبدأ يلاحظ ان قرار الفراق عنك كان غلط، اكبر غلطة عملها في حق نفسه لما سابك وبعد عنك. طب تعالى كده نتكلم من باب السوشيال ميديا، صفحة الفيسبوك الجميلة بتاعتك او مثلا التيك توك، ايا كان البيج اللي انتم بتنزلوا عليه الستوري بتاعتكم، فجأة او الواتساب عامة، فجأة لقيت الشخص ده بعد مرحلة الغياب وبعد ما سابك وبعد عنك، لقيته بكل بساطة بدأ يشاهد كل حاجة انت بتنزلها، عكس ما الشخص ده لما كان موجود في العلاقة وكان موجود معاك ما كانش بيشاهد اي حاجة تاني. الشخص ده لما خرج من حياتك كان بدأ يشاهد كل حاجة انت بتنزلها، ولما الشخص ده كان موجود في العلاقة ما كانش بيشاهد اي حاجة، ماشية معاه بالعكس. في الحالة اللي بنتكلم عنها دي هنقول ايه؟ هنقول ان تصرف الشخص ده تصرف سلبي. سلبي ليه؟ علشان بيبين مدى الحزن اللي جواه. اي تصرف، خدها قاعدة معايا، اي سلوك الشخص ده متعود عليه في حياتك بعد مرحلة الفراق يبدأ يعمل عكس السلوك ده، اعرف ان هو عايش في حالة من الحزن. ممتاز؟ كان بيشوف الستوري وبعد ما خرج من حياتك ما بقاش يشوف الستوري، كان مثلا بينزل ستوريهات ولما خرج من حياتك ما بقاش ينزل ستوريهات، كان دايما مهتم بنفسه ولما خرج من حياتك ما بقاش مهتم بنفسه، ما كانش بيشاهد الاستوريهات بتاعتك وهو في العلاقة ولما خرج من العلاقة بقى بيشاهد الاستوريهات بشكل كبير جدا. كل ده يدل على ان الشخص ده حزين. اي حاجة الشخص ده كان بيعملها في العلاقة لما يخرج من العلاقة يبدأ يعمل عكسها، اعرف انه عايش في مرحلة حزن وغرقان فيها كمان، وغيابك مأثر في الشخص ده بشكل كبير جدا. طب لو قلنا كده ببساطة وكلام بيني وبينك من غير ما حد يسمعنا، احنا الاتنين واحنا بنتكلم مع بعض، ان سلوك الشخص ده ثابت زي ما هو، يا عم لا بيتغير ولا فيه حزن، وزي ما هو عادي خالص، مفيش اي حاجة من اللي احنا قلناها دي تدل على ان الشخص ده بيتعذب في غيابك. طب ده معناه ايه؟ الحل معاه ايه؟ لازم تتأكد نفسيا ان الشخص ده
بقى بارد عاطفيا تجاهك أو تجاه العلاقة عامة. حلو؟ لما تلاقي الشخص اللي خرج من حياتك عايش في البرود ده وثابت، ولا حزين ولا بيفرح ولا بيشاهد ستوري ولا أي حاجة خالص، ثابت زي ما هو، كأنه ما خرجش من حياتك أصلا، من أول ما خرج من حياتك وهو عادي كده، الشخص ده مشاعره تجاه العلاقة بتاعتكم بقت باردة، ما بقاش حاسس تجاه العلاقة بحاجة، غيابك ما بقاش فارق معاه وبقى عادي جدا. وده يرجع طبعا لحاجة بسيطة جدا ممكن تكون انت عملتها في العلاقة. مثلا عد معايا، أول حاجة كنت بتكذب على الشخص ده، كنت بتهين الشخص ده، كنت بتهدد الشخص ده، كنت بتتجاهل الشخص ده، كنت مثلا بتعامل الشخص ده بأسلوب مش كويس، كنت بتقلل قيمته، كنت بتمارس أسلوب النرجسية على الشخص ده. هو أصلا كل اللي قلناه نرجسي عامة يعني. تمام. عامة لو كنت بتعمل أي شيء مؤذي في العلاقة مع الشخص ده، أول ما يخرج من العلاقة هتلاقيه بارد جدا ومشاعره باردة جدا تجاهك. ولكن احنا بنتكلم عن شخص انت كنت كويس معاه في العلاقة وكنت بتعمل له كل حاجة في العلاقة، ولكن اول ما خرج من العلاقة في تغيير حصل، في اكشن كده حصل، قلب حياة الشخص ده وقلب الموازين كلها. طيب تعالى كده اقول لك على سر بسيط جدا يمكن تفهمه ويمكن تحفظه، ويمكن كده تبدأ تفتح صدرك كده ليا، وتبدأ كده تاخد الكلمتين دول وتركز فيهم كويس جدا جدا جدا. هو الشخص ده ليه لما خرج من حياتك بدأ يشاهد الاستوريهات اللي انت بتنزلها؟ هقول لك، وده سر بيني وبينك برضه، لان ببساطة الشخص ده جواه اجابات كتير جدا، اجابات هو مش لاقي لها حل خالص. طب بيعرف الحل ده منين او بيعرف الاجابات دي منين؟ ببساطة من خلال الاستوريهات اللي انت بتنزلها، من خلال مراقبته ليك، بيحاول يشوف اي حاجة انت بتنزلها يلاقي ليها اجابة. يعني مثلا يحاول يطمن ان مفيش حد في حياتك، يحاول يطمن انك كمان حزين زيه، يحاول يطمن انك بتفكر فيه، يحاول يطمن انك مش قادر تعيش من غيره. علشان كده انا كتير جدا نبهت وقلت يا جماعة، لو في شخص مؤذي خرج من حياتك بسبب ايا كان السبب عامة يعني، وخرج من حياتك، جرب تبين انك سعيد، وجرب تبين انك عايش حياتك كأنك في علاقة جديدة، بس من غير ما تروح تنزل صورك مع حد او تقول بحبك يا فلان والكلام ده، لا، اللي هو انت بتخرج وعايش حياتك والكلام ده، علشان التساؤلات اللي بتتخلق هنا في وقت الفراغ اللي هو عايشه، تحاول تحجم الشخص ده او تحاول تضيق الخناق على الشخص ده ان يكتر مراقبته ليك واسئلته تفضل تكتر تكتر فيتعلق بيك، وبعد ما يتعلق تلاقيه راجع بيتذل ليك ويقول لك ارجوك خلينا نرجع للعلاقة، واللي انت عايزه انا هعمله. يبقى انت كده نفسيا بكل بساطة سيطرت على الشخص ده زي ما انت عايز. طب هقول لك على حاجة علشان ما تقولش ان انا بخلت عليك وابقى قلت لك كل حاجة ممكن تحصل معاك. لو انتوا الاتنين موجودين في نفس المكان، يعني في الشغل مثلا موجودين، مثلا بتدرسوا مع بعض، موجودين في اي مكان انتوا الاتنين موجودين، او غصب عنكم لازم تبقوا انتوا الاتنين موجودين في المكان ده، هقول لك على علامة خطيرة جدا بتظهر في لغة الجسد تبين ان الشخص ده مش قادر يبطل تفكير فيك وبيفكر فيك ليل نهار. اول حاجة بتلاقي الشخص ده بيركز بعيونه عليك باستمرار، وأول ما تيجي تبين إنك واخد بالك من نظرات الشخص ده ليك تلاقيه فجأة يشيل عينه من عليك. رقم 2 أو العلامة التانية، تلاقي الشخص ده بيبدأ يقلدك في تصرفاتك. أنت مثلا ما بتردش بسرعة أو بتتأخر في الرد، هيعمل زيك، وهو كمان هيتأخر في الرد عليك. نزلت مثلا ستوري عن حاجة معينة، تلاقي الشخص ده بينزل نفس الستوري أو بينزل حاجة مشابهة مثلا. بتكون أونلاين طول الوقت، تلاقي الشخص ده هو كمان زيك اونلاين بالظبط. لو انت مثلا خدت اجازة وغبت عن الشغل برضه، تلاقيه هو كمان بياخد اجازة ويغيب عن الشغل. المهم انك هتلاقي الشخص ده بيمارس نفس الحاجة اللي انت بتمارسها او بيعمل نفس الحاجة اللي انت بتعملها، والسلوك ده يبين ان الشخص ده مركز على كل تفاصيلك ومركز على كل حاجة انت بتعملها. وده ان دل فيدل على ايه؟ يدل على ان الشخص ده بيفكر فيك بشكل كبير جدا، وان الشخص ده مش قادر يعيش من غيرك، وان الشخص ده بيتعذب في غيابك بشكل كبير جدا. طب لو قلنا مثلا ان الشخص ده عمل حاجة ما تستاهلش انك تبعد عنه،
او ما تستاهلش انك تغيب عنه، او ما تستاهلش ان يحصل فراق بينك وبينه. وحد من صحابك جاء قال لك يا عم ابعد عنه، اتقل عليه، اتقل عليه يتعلم الادب. عارف انت الاسلوب ده؟ لو قلنا بقى ان الشخص اللي موجود في حياتك عنده ذكاء عاطفي، او مثلا عنده ألاعيب نفسية، وعارف ان التصرف اللي انت بتستخدمه معاه ده هو نوع من التقل العاطفي، انك بتحاول تتقل عليه علشان خاطر يجري وراك، دي كارثة على فكرة. انت كده بتخسر الشخص ده وبتخسر العلاقة كمان. ولكن لما الشخص ده مثلا عمل حاجة تستاهل انك تبعد عنه، او تستاهل انك تغيب عن العلاقة، تجاهلك، كذب عليك، خانك، عمل اي شيء يستاهل فعلا العقاب، هنا لازم تكون متأكد انك ماشي على الطريق الصحيح. ولكن لو حاجة انت شايف انها ما تستاهلش، يبقى ما تكبرش الموضوع علشان ما تخسرش العلاقة انت في النهاية. واكيد طبعا انت عارف انك بتستعمل مرحلة الغياب بعد ما بتديله فرصة واثنين وثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة 10، صح؟ ويمكن 100 كمان. يعني انت اديت له كمية فرص ما بتخلصش، ولكن خلاص فاض بيك، فبتبدأ مثلا انك تبعد، تختفي، تسيبه. ولكن لو الشخص ده حاول يتواصل معاك وانت حابب تديه فرصة تانية، عايزك بكل بساطة تبدأ تستخدم الأسلوب الذكي ده علشان يبين الشخص ده هيتغير ولا لا. انك هتبدأ تقول للشخص ده والله انا عندي ظروف وتعبان وعندي مشاكل، عندي مشاكل مادية، ايا كانت المشكلة، بس مشكلة تتصدق، حاجة تكون واقعية. حلو؟ وابدأ قول للشخص ده عليها. ده لو انت هتديله فرصة تانية، تمام؟ وعايزك تستحملني بقى معلش بتاع، وتبدأ تغيب يومين، تغيب 3 وترجع تكلمه، تغيب 4 أيام وترجع تكلمه. لو مش عايز تعمل ده، بتبدأ مثلا هو كان متعود انك بتسأل عنه فانت ما بتعملش ده، انت بتسيبه هو اللي يسأل. ولما بيرد عليك هو متعود انك بتتكلم 10 دقايق، بتتكلم نص ساعة، فانت بتبدأ تبين له انك بتتكلم دقيقة، نص دقيقة، تطمن عليه كده سريع، ثواني كده، وبعد كده تقول له معلش انا مشغول مش فاضي، هكلمك بعدين. المهم ان يبدأ يبان له ان احمد او محمد او منى او ياسمين اللي كان موجود في حياتك حاجة، ودلوقتي بقى حاجة تانية خالص. لازم يبان ان في فرق. ممتاز. طيب لو هو بيحبك هيستحمل، ده اختبار، انا بقول لك ده اختبار. لو هو بيحبك فهو هيستحمل. طب لو مش بيحبك او راجع علشان مصلحة جسدية او مادية او ايا كان عامة، هتلاقي الشخص ده ما بيستحملش، وهتلاقيه بيبدأ يعاتب وينهار ويزعق ويهدد وبلوكات ويغيب ويرجع ومش عارف ايه وتشقلب، وانت قاعد مكانك وحاطط رجل على رجل. هنا بكل بساطة انت كده خليت الشخص ده لبس في الحيط وكشف نفسه قدام نفسه، وفي نفس الوقت انت بان قدامك كل حاجة. فبالتالي لا هتتعب ولا هتنهار ولا هتعذب نفسك ولا عيط بقى ليل نهار ولا الجو اللي بالك فيه ده، لا خالص. طز فيه وانا عايش حياتي، معلش اصل انا مشغول، معلش ماما بتنادي، معلش اصل انا بجيب حاجه من بره لما اروح هكلمك، معلش انا في الشغل دلوقتي لما اخلص هكلمك بعدين نتكلم. كل ده نوع من الاختبار انت بتقدمه للشخص ده، وتشوف ردة فعله هتكون ايه. بعد ما بتبدأ تعمل حالة الاختبار زي ما قلت لك، لو لقيت مفيش تغيير خالص، ابدأ انت ابعد خالص، ابعد نهائي عن العلاقة، سيبه وابعد، لان الموضوع ده هيبقى سام وهيحولك لمشاكل كتير جدا هتتعبك انت نفسيا. تمام. سريعا كده بقى خلاص بعد الوقت الكبير اللي احنا قضيناه مع بعض ده، اتمنى انك تكون استفدت من الحلقة دي، وانك تكون فهمت كل حاجة احنا قلناها في الحلقة، واتمنى انك تكون قدرت ده بلايك جميل منك علشان يساعد في انتشار المحتوى ده. وما تنساش تدعمنا باشتراك. انتظرنا الحلقة الجاية، اشوفكم على خير، السلام عليكم.